هنبدأ النهاردة آخر سيكشن في منهج التبريد في تالتة ميكانيكا. آخر سيكشن احنا كل المنهج بتاعنا كنا بنتكلم عن التبريد، لكن السيكشن ده هنتكلم مقدمة عن التكييف اللي هندرسه إن شاء الله في الترم التاني رابعة ميكانيكا. ايه الفرق بين التبريد والتكييف؟ إن أنا عندي التكييف بهتم بإن أنا أتحكم في درجات الحرارة والرطوبة والكواليتي بتاعة الهواء وتحرك الهواء في المكان. ليه بتحكم في درجة الحرارة والرطوبة والكلام ده كله؟ عشان أحقق الراحة للإنسان. تمام، يبقى أنا أهم حاجة عندي إن أنا أحقق الراحة للإنسان عن طريق إن أنا بتحكم في درجة الحرارة والرطوبة ونقاء الهواء وتحرك الهواء جوه المكان اللي أنا محتاج أكيفه. طيب بتحكم بالحاجات دي إزاي؟ عشان أتحكم أول حاجة في الحاجات في الهواء لازم أعرف الهواء أصلا الخصائص بتاعة الهواء. فخصائص الهواء عندي 7 خواص أساسية للهواء. هناخد حاجة حاجة كده. أول حاجة اسمها دراي بالب تمبريتشر. ايه الدراي بالب تمبريتشر دي؟ الدراي بالب تمبريتشر هي درجة حرارة الهواء العادية اللي احنا عايشين فيها. لما تجيب ترمومتر كده عادي وتقيس درجة الحرارة العادية يبقى هي دي كده الدراي بالب. هي درجة الحرارة اللي بتسمعها في نشرة الأخبار، درجة الحرارة اللي أنت بتقيسها بالترمومتر، أي درجة حرارة عادية كده خالص، يبقى هي دي الدراي بالب تمبريتشر. يبقى الدراي بالب تمبريتشر هي درجة الحرارة المقاسة بالثرمومتر ثرموستات دون تأثير عليها بأي مصدر خارجي. وأنا عندي ثرمومتر بقيس بيه درجة حرارة، يبقى هي دي كده درجة حرارة دراي بالب تمبريتشر. طيب تاني خاصية معايا هي حاجة اسمها الويت بالب تمبريتشر. ايه هي الويت بالب تمبريتشر دي؟ أول حاجة الهواء اللي احنا عايشين فيه ده مش فيه نسبة بخار مية. طيب نسبة البخار المية في الهواء دي لو أنا جبت قطنة مبلولة مية وحطيتها على الثرمومتر، تمام، فكده الهواء اللي داخل الثرمومتر اللي هتقيس، يعني الثرمومتر اهو جبت عند المنطقة الحساسة بتاعة الثرمومتر دي وجبت قطنة كده ومبلولة مية، ده كده قطنة مبلولة مية عند الثرمومتر. الهواء دلوقتي اللي بيعدي على الثرمومتر ده، في هواء دلوقتي بيعدي على الثرمومتر، فالهواء ده هياخد كمية المية اللي موجودة على الثرمومتر. فكده هو عمال ياخد كمية مية عمال ياخد كمية مية. لما تقيس بقى درجة الحرارة دي هيبقى درجة حرارة الهواء اللي متشبع بكمية من البخار المية. تمام، يبقى عشان اقيس درجة حرارة الهواء اللي متشبع ببخار المية يبقى هي دي الويت بالب تمبريتشر. يبقى ويت بالب تمبريتشر دي هي درجة حرارة الهواء اللي بتتشبع ببخار المية. بقى طب بقيسه ازاي؟ بجيب قطنة مبلولة او حتة قماشة مبلولة مية واحطها عند الثرمومتر، عند الحتة المنطقة الحساسة اللي في الثرمومتر. فالهواء دلوقتي هو ماشي عشان اقيس درجة حرارته هيعدي على القطنة المبلولة دي، فهياخد منها كمية المية اللي موجودة فيها، فهو هياخد كمية المية لغاية لما يتشبع هو بالمية. بعد كده هتلاقي الثرمومتر وقف عند درجة حرارة، فدرجة الحرارة اللي وقف عندها الثرمومتر دي هي درجة حرارة الهواء اللي متشبع ببخار المية. تبقى هي دي كده الويت بالب تمبريتشر. يبقى الدراي بالب تمبريتشر هجيب ثرمومتر عادي واقيس درجة حرارته. طب الويت بالب تمبريتشر بجيب ثرمومتر واحط عليه قطنة او حتة قماش مبلولة واقيس درجة حرارة الهواء، يبقى هي دي كده الويت بالب تمبريتشر. طيب تالت درجة حرارة معايا اسمها ايه؟ الديو بوينت تمبريتشر. طب ايه هي الديو بوينت تمبريتشر دي؟ مش الفجر كده لما تنزل، او احنا الايام دي عندنا كلها شبور، ولما تنزل من الصبح بتلاقي ورق الشجر او العربيات في الشارع او اي حاجة عليها مية. طب المية دي جت منين؟ جت من الهواء. الهواء لما درجة حرارة الهواء قلت ففي كمية مية موجودة جوه الهواء، فالمية دي اتكثفت، بخار المية ده اتكثف بقى اتحول الى مية. تمام، يبقى هي الديو بوينت تمبريتشر دي هي درجة الحرارة اللي بيبدأ عندها بخار المية اللي موجود في الهواء انه يتكثف. يبقى هي درجة الحرارة الديو بوينت تمبريتشر دي درجة حرارة الهواء اللي بيبدأ عندها بخار المية اللي موجود في الهواء انه يبدأ يتكثف على اي حاجة بقى، على سطح عربية، على سطح ورقة شجر، على اي سطح. تمام، بعد كده عندي حاجة اسمها saturation temperature. ايه هي saturation temperature دي؟ هي درجة حرارة الهواء لما يكون متشبع ببخار المية. تمام، يبقى هي درجة حرارة الهواء لما يكون متشبع ببخار المية. طيب عندي حاجة تانية بقى اسمها relative humidity، الرطوبة النسبية. ايه هي الرطوبة النسبية دي؟ انت لما تيجي تسمع في نشرة الأخبار يقول لك درجة حرارة النهاردة 24 ونسبة الرطوبة 70%، نسبة الرطوبة 60%، نسبة الرطوبة 50%. طب هي 50% بناء على ايه؟ يبقى هي ال ratio between the amount of moisture، هي كمية بخار المية اللي موجود في الهواء على أقصى كمية بخار مية ممكن أن يتحمله الهواء. بمعنى إيه؟ لما يجي يقول لك مثلا نسبة الرطوبة 50%، يبقى هو الهواء ده ممكن يشيل كمية رطوبة قد كده، بس هو دلوقتي في الوقت اللي احنا فيه ده هو شايل 50% بس.
لما يجي يقول لك نسبة الرطوبة 90% أو 100%، يبقى هو الهواء لو 100% يبقى الهواء متشبع بكمية بخار المية، ما يقدرش يشيل بخار مية تاني أكتر من كده. تمام، يبقى هي النسبة بين كمية بخار المية اللي موجود في الهواء على أقصى كمية بخار مية ممكن أن يتحمله الهواء في نفس درجة الحرارة. تمام، يبقى لما يجي يقول لي مثلا درجة الحرارة 24 ونسبة الرطوبة 50%، ال 50% دي من إيه؟ دي أقصى، دي كمية الرطوبة الموجودة فيه، نص الكمية اللي ممكن يتحملها بخار الهواء اللي موجود دلوقتي في درجة الحرارة اللي أنا فيها دي دلوقتي. تمام، بعد كده عندي حاجة اسمها الهيوميديتي ريشيو. إيه هي الهيوميديتي ريشيو دي؟ يبقى الوزن، يعني انا الريلاتيف هيوميديتي كانت الريشيو بتوين، يعني نسبة بين كمية بخار المية على أقصى كمية بخار مية. طيب الهيوميديتي ريشيو هي النسبة بين وزن بخار المية اللي موجود على وزن الهواء الجاف. يعني أنا عندي كام كيلو جرام مية في بخار مية في الهواء بالنسبة لكام كيلو جرام هواء جاف. تمام، بعد كده عندي الانصلبي هي احنا عارفين كلنا ان الانصلبي هي مجموع الطاقة الحرارية اللي موجود في الهواء، مجموع اليو زائد البي في الفي. السبيسيفيك فوليوم احنا عارفين انها واحد على الكثافة بيساوي السبيسيفيك فوليوم، هي مقلوب الكثافة. تمام، طيب عشان اقيس بقى الخواص دي كلها، احنا قلنا عندنا 7 خواص اساسية. عندنا الدراي بالب تمبريتشر، الويت بالب تمبريتشر، الديو بوينت تمبريتشر، دول 3 درجات حرارة. وقلنا ان الدراي بالب هي درجة حرارة الهواء العادية اللي احنا عايشين فيها، الويت بالب هي درجة حرارة الهواء لما تكون في كمية متشبع بكمية بخار المية. بعد كده عند الديو بوينت هي درجة الحرارة اللي بيبدأ عندها بخار المية اللي موجود في الهواء إنه يتكثف. بعد كده عند الريلاتيف هيوميديتي هي النسبة بين كمية بخار المية اللي موجود في الهواء على أقصى كمية بخار مية ممكن أن يتحمله الهواء. بعد كده عند الهيوميديتي ريشيو هي النسبة بين كمية بخار المية اللي موجود على كمية الهواء الجاف. بعد كده عند الانسالبي هي مجموع الطاقة الحرارية اللي موجود في الهواء. بعد كده عندي السبيسيفيك فوليوم هي واحد على الكثافة. تمام، دول كده 7 خواص. طب اجيب ال7 خواص دول منين؟ عشان ادرس ال7 خواص دول بستخدم حاجه اسمها السايكومتريك تشارت، الخريطه السايكومتريه. ايه السايكومتريك تشارت دي؟ السايكومتريك تشارت هي خريطه موجود فيها ال7 خواص بتوع الهواء. طيب بدخل الخريطه دي ازاي؟ انا لو مجرد ان انا معايا معلومتين عن الهواء اقدر اجيب ال5 معلومات التانيين. يبقى عشان ادخل الخريطه دي عشان اوقع نقطه لازم يبقى عندي معلومتين عن الهواء عشان اقدر اجيب ال5 معلومات التانيين، عشان المجموع كلهم 7 خواص. طيب لما تيجي تبص على الخريطة من تحت مكتوب لك عندك ايه؟ دراي بالب تمبريتشر. يبقى الخط الأفقي ده كده هو بيعبر عن درجات الحرارة. تمام، طيب الخط اللي هو المايل ده كده بيقول لك الانصلبي. يبقى أي خط أخضر مايل كده، يبقى الخطوط الخضراء دي كلها كده دي بتعبر عن الانصلبي، وأي خط رأسي كده بيعبر عن ايه؟ عن الدراي بالب تمبريتشر. طيب الريلاتيف هيوميديتي أي خط واخد كيرف كده اللي هو الخطوط الموف دي، الخطوط الكيرف دي كده دي بتعبر عن الريلاتيف هيوميديتي. تمام، يبقى انا اي خط راسي بيعبر عن درجه الحراره الدراي بالب تمبريتشر، اي خط مايل اللي هي الخطوط الخضراء دي بتعبر عن الانصلبي، اي خط واخد كيرف كده بيعبر عن الريلاتيف هيوميديتي. شايفين الخطوط اللي هي المنقطه دي؟ الخط اللي هو 9 من 10 و0.85 و0.8 اللي هي خطوط الداش دي كده دي بتعبر عن ايه؟ السبيسيفيك فوليوم. هما بالظبط ادي خط 2 3 4 5 خطوط، الخريطة كلها فيها 5 خطوط سبيسيفيك فوليوم 0.75 0.8 0.85 0.9 0.95 دي كده السبيسيفيك فوليوم. تمام، ودي كده ريلاتيف هيوميديتي. طيب الهيوميديتي ريشيو شايف الخطوط درجة دي كده اهي كيلو جرام فيبر على كل كيلو جرام دراي اير. يبقى هي اي خط الخطوط اللي هي الارقام دي اللي هي 0.001 0.002 يبقى اي خط افقي كده بيعبر عن الهيوميديتي ريشيو. يبقى دي كده الهيوميديتي ريشيو. يبقى اي خط افقي بيعبر عن الهيوميديتي ريشيو، اي خط كيرف كده بيعبر عن الريلاتيف هيوميديتي، اي خط مايل بالمقدار ده بيعبر عن الانصلبي، الخطوط الداش دي كده بتعبر عن السبيسيفيك فوليوم، اي خط رأسي بيعبر عن الدراي بالب تمبريتشر. طب انا عندي ويت بالب تمبريتشر وعندي ديو بوينت تمبريتشر بجيبهم منين؟ وليكن انا عندي اي نقطه في اي مكان، نقطه اهي ماشي، النقطه دي واحد دي، لو عايز اجيب الدراي بالب تمبريتشر هعمل ايه؟ هنزل خط رأسي، يبقى درجة الحرارة 35 دي كده الدراي بالب تمبريتشر، عشان اعبر عنها هي دي دراي بي بالب تي تمبريتشر. طيب لو مشيت خط اتش كونستنت
ماشي اتش كونستانت كده، ماشي على الخط الاخضر ده كده استقامته لغايه لما قابلت هنا نقطه عند خط كام؟ ال100%. الخط ده كده اخره كده ده 100%. عرفت منين ده كده؟ انا ماشي ايه؟ 10%، 20%، 30%، 40%، 50%، 60%، 70%، 80%، 90%. يبقى الخط ده كده 100%. 100% ايه؟ رطوبه. يبقى الخط ده كده بخار الميه اتشبع. طيب يبقى الدرجه دي الحراره دي هي درجه حراره ايه؟ لما انزل خط كده رأسي، انا وصلت هنا مشيت خط كده اتش كونستانت، يبقى انا مشيت من هنا كده اتش كونستانت لغايه لما اتشبعت ببخار الميه. بعد كده هنزل خط رأس، هجيب درجه الحراره دي. يبقى درجه الحراره دي كده بتعبر عن ايه؟ بتعبر عن الويت بالب تمبريتشر. دبليو جايه من الويت، البي من البالب، التي تمبريتشر. يبقى الدراي بالب تمبريتشر من اي نقطه بنزل خط رأسي. الويت بالب تمبريتشر بمشي اتش كونستانت لغايه لما اتقاطع مع خط ال100% وانزل خط رأسي، يبقى انا كده جبت الويت بالب تمبريتشر. طيب لو مشيت خط افقي لغايه لما قطعت الخط ال100% وبعد كده نزلت خط رأسي، جبت درجه حراره. طب دي درجه حراره ايه؟ درجه حراره الديو بوينت تمبريتشر. ديو بي بوينت تي تمبريتشر. يبقى 3 درجات الحراره بجيبهم من عند ايه؟ من عند الدراي بالب تمبريتشر. عند السكيل الدراي بالب تمبريتشر بجيب منه 3 درجات حراره. من اي نقطه بنزل خط راسي يبقى انا جبت الدراي بالب تمبريتشر. مشيت خط اتش كونستانت لغايه لما تقاطع مع خط ال100% ونزلت خط راسي، يبقى دي كده الويت بالب تمبريتشر. مشيت خط افقي لغايه لما تقاطعت مع ال100% ونزلت خط راسي كده، يبقى دي الديو بوينت تمبريتشر. طب النقطه دي عايز اجيب لها الريلاتيف هيوميديتي بتاعتها خط ال40%. تمام. عايز اجيب لها الانصالبي، همشي خط رأسي كده مع الخطوط دي كده، يبقى دي كده الانصالبي بتاعتها الاتش. تمام. عايز اجيب لها الهيوميديتي ريشيو، همشي خط افق الناحيه التانية كده لغايه لما تقاطعها، يبقى دي كده الهيوميديتي ريشيو اللي هي برمز لها بالرمز اوميجا. والريلاتيف هيوميديتي ده برمز بالرمز فاي. عايز اجيب لها السبيسيفيك فوليوم بتاعتي، انا ما بين ال9 من 10 وال85 هعمل انتربليشن اقدر اجيب السبيسيفيك فوليوم بتاعتي. تمام. يبقى هشوف دي كده هنا همشي خط موازي للنقطة الداش دي واعمل انتربوليشن. دي 9 من 10 ودي المكان اللي انا عايز اجيبه، وادي عندي ال85%. ادي عندي اهي. يبقى اقيس الرقم ده بالمسطرة والرقم ده بالمسطرة واشوف القيمة دي كام، يبقى دي كده السبيسيفيك فوليوم بتاعتي. يبقى انا كده جبت ال7 خواص بتوعي. دراي بالب تمبريتشر خط رأسي، الويت بالب تمبريتشر مشيت اتش كونستانت لغايه لما تقاطعت مع ال100% ونزلت خط رأسي. الديو بوينت تمبريتشر مشيت خط افقي لغايه لما تقاطعت مع خط ال100% ونزلت جبت الديو بوينت تمبريتشر. الريلاتيف هيوميديتي شفت انا فين على اي خط كيرف كده مكتوب عليه ريلاتيف هيوميديتي، يبقى دي كده النسبه بتاعتي اللي هي برمز لها بالرمز فاي. عايز اجيب الاتش، همشي اتش كونستانت على اي خط موازي لاي خط اخضر مايل كده لغايه لما اجيب قيمه الاتش. عايز اجيب الهيوميديتي ريشيو اللي برمز لها بالرمز اوميجا او دبليو، همشي خط افقي لغايه لما الاقيها، يبقى دي كده الاوميجا. عايز اجيب السبيسيفيك فوليوم، بشوف انا بين اي خطين واعمل انتربوليشن اجيب قيمه السبيسيفيك فوليوم بتاعتي. تمام. يبقى هي دي كده السايكومتريك تشارت، بستخدمها بمجرد ان انا معايا معلومتين اقدر ادخل السايكومتريك اجيب ال5 معلومات الباقيين، 5 خواص الباقيين. تمام. طيب انا بتحكم في الهواء، فانا بعمل مجموعه عمليات على الهواء، مجموعه بروسيس عشان اوصل لدرجه الحراره اللي انا محتاجها. وظيفه التكييف ايه؟ ان هو يوصل لدرجه الحراره اللي انا محتاجها. طيب هوصل لدرجه الحراره اللي انا محتاجها دي عن طريق ايه؟ عن طريق مجموعه من العمليات. عندي في التكييف 4 عمليات اساسيه في التكييف. اول عمليه عمليه اسمها كولينج، عمليه التبريد ان انا ببرد درجه الحراره. تمام. تاني عمليه اسمها هيتنج، عمليه التسخين بزود درجه الحراره. تالت عمليه اسمها هيوموديفيكيشن، موديفيكيشن جايه من هيوميديتي، جايه من الرطوبه. هيوموديفيكيشن يعني انا بزود الرطوبه. رابع عمليه اساسيه عندي اسمها دي هيوموديفيكيشن، بقلل الرطوبه. يبقى انا عندي اول عمليه اسمها كولينج، بقلل درجه حرارته. تاني عمليه اسمها هيتنج، بزود درجه حرارته. تالت عمليه هيوموديفيكيشن، بزود الرطوبه. رابع عمليه دي هيوموديفيكيشن، بقلل الرطوبه. طب الكلام ده بعمله على السايكومتريك ازاي؟ لو عندي اي نقطه ومشيت خط افق ناحيه الشمال، لما تيجي تبص على الخريطة احنا كنا شايفين ان الخريطة درجة الحرارة اهي -10 -5 0 5 10 15 كده. لو من اي نقطة مشيت شمال درجة الحرارة بيحصل لها ايه؟ يعني لو من ال30 كده مشيت شمال، إيه اللي بيحصل؟ بلاقي نفسي عند 25 20 15 يبقى درجة الحرارة بتقل، يبقى انا كده بعمل كولينج. طب لو مشيت يمين ايه اللي بيحصل؟ 30 35 40 درجة الحرارة اللي بيحصل لها بتزيد، يبقى انا كده بعمل هيتنج. طب لو طلعت لفوق
اللي بيحصل الرطوبة كانت عندي كيلو جرام رطوبة بالنسبة لكل كيلو جرام دراي اير عمالة بتزيد معايا من 0.009 كل طول ما انا طالع بتزيد، فكده الرطوبة بتزيد. لو نزلت لتحت الرطوبة بتقل. يبقى انا الاربع عمليات اساسية دول لو عايز احطهم على الخريطة، مشيت شمال بعمل كولينج، مشيت يمين بعمل هيتنج، طلعت لفوق بعمل هيوميديفيكيشن، نزلت لتحت بعمل دي هيوميديفيكيشن. يبقى كولينج شمال، هيتنج يمين، هيوميديفيكيشن طالع لفوق، دي هيوميديفيكيشن نازل لتحت. دول كده الاربع عمليات اساسية. طب انا مش عندي عمليات بين الاربع عمليات الاساسية، يعني مش ممكن اعمل عملية كده، او ممكن اعمل عملية كده، او ممكن اعمل عملية هنا كده، او ممكن اعمل عملية هنا كده. مش شرط اعمل اربع عمليات اساسية، ممكن يبقى عندي اربع عمليات فرعية اخرى. اللي هي ايه العملية دي كده؟ تبقى اسمها ايه؟ بين الهيتنج والهيوميديفيكيشن، فاسمها هيتنج اند هيوميديفاينج. طب العملية دي كولينج اند هيوميديفاينج، العملية دي كولينج اند دي هيوميديفيكيشن، دي هي دي هيوميديفاينج، العملية دي هيتنج اند دي هيوميديفاينج. تمام. يبقى انا عندي غير الاربع عمليات الاساسيه اللي هي الكولينج والهيتنج والهيوميديفاينج والدي هيوميديفاينج، عندي اربع عمليات فرعيه بين الاثنين. بشوف انا بين انهي وانهي، يعني انا هنا بين الهيتنج والهيوميديفاينج يبقى هيتنج اند هيوميديفاينج، بين الكولينج والهيوميديفاينج يبقى كولينج اند هيوميديفاينج بالمثل تحت. تمام. طيب عمليه التبريد بقى، عمليه السنسبل كولينج، عمليه التبريد. لو انا شلت حراره من غير ما اثر على اي رطوبه، من غير ما اثر على الرطوبه، يعني ماشي خط افق كده، يبقى الرطوبه عندي ايه بالنسبه لي؟ الرطوبه ثابته. يبقى انا بسخن الهواء دون التاثير عليها باي قيمه من الرطوبه. طب الهيتنج، سنسبل هيتنج برضو بضيف حراره من غير ما اثر على الرطوبه. يبقى سنسبل ما باثرش على الرطوبه، سواء سنسبل كولينج او سنسبل هيتنج، بعمل تبريد او تسخين خط افقي دون التاثير على الرطوبه. في الحاله دي الكيو سنسبل احنا عارفين انها ايه؟ ام سي بي دلتا تي. تمام. وعندي حاجه تانية بقى اسمها الكونتاكت فاكتور. ايه هي الكونتاكت فاكتور ده؟ الكونتاكت فاكتور ده انا عندي الهواء وهو ماشي محتاج عشان ابرده بجيب كويل بالمنظر ده كده، وعندي هواء ماشي من هنا كده وخارج من الناحيه التانية، عندي واحد بيخرج باتنين سواء بيسخن او بيبرد. الكويل نفسه هل هتبقى درجه حرارته هي نفس درجه حراره اتنين؟ اكيد لا، الكويل هيبقى ليه درجه حراره اسمها تي 3. تمام. الهواء وهو ماشي على الكويل عمال يبرد او يسخن، هل الهواء كل الهواء لامس الكويل؟ اكيد لا، اكيد جزء من الهواء لامس الكويل بالفعل، لكن جزء من الهواء مر بمحاذاة الكويل ولم يلامس الكويل. فالكونتاكت فاكتور دي هي الريشيو بين كمية الهواء اللي لمست الكويل على كمية الهواء اللي لم تلامس الكويل. بتأثر بقى. طب بحسبها ازاي؟ انا عندي الهواء لو كان كله لامس الكويل كان هيوصل لدرجة حرارة كام؟ هيوصل لدرجة حرارة 3، بس هو ما لامسش كل الكويل فوصل لدرجة حرارة 2. يبقى الكونتاكت فاكتور دي هي عبارة عن درجة الحرارة اللي انا وصلت لها اللي هي تي 2 ناقص درجة الحرارة اللي انا بدأت منها اللي هي تي 1، يبقى هي تي 2 ناقص تي 1. ده كده اللي انا وصلت له فعلا. طيب على بقى، انا لو كنت كل الهواء لامس الكويل كان هيوصل درجة حرارة كام؟ هيوصل درجة حرارة 3، يبقى هي على تي 3 ناقص تي 1 درجة الحرارة اللي انا بادئ عندها. يبقى الكونتاكت فاكتور هي الريشيو بين كمية الهواء اللي لامس الكويل على كمية الهواء اللي ما لامسش الكويل. بحسبه ازاي؟ بشوف انا الهواء لو ما لمسش الكويل وصل لدرجه حراره كام؟ وصل لدرجه حراره 2، فهي تبقى تي 2 ناقص تي 1. طب لو الهواء كله كان لامس الكويل كان هيوصل لدرجه حراره تي 3 اللي هي تي 3 ناقص تي 1، يبقى تي 2 ناقص تي 1 على تي 3 ناقص تي 1، يبقى دي كده الكونتاكت فاكتور. تمام. الهيوميديفاينج اللي هي ازود رطوبه، يبقى انا كده بزود رطوبه دون التاثير على الدراي بالب، خط راس الدراي بالب ثابت. دي هيوميديفاينج برضه دون التاثير على درجه الحراره الدراي بالب تماشي، درجه الدراي بالب ثابته. عندي عملية أخيرة، عملية اسمها الإيفابوريتيف كولينج. إيه الإيفابوريتيف كولينج دي؟ أنا عندي لو عندي هواء تمام ورشيت عليه مية، تمام، يبقى الهواء داخل بدرجة حرارة ورشيت عليه مية من طريق رشاشات. إيه اللي بيحصل للهواء؟ الهواء درجة حرارته بتقل، بس إيه اللي بيحصل للرطوبة؟ الرطوبة بتزيد. طيب يبقى الهواء دي كده درجة حرارته بتقل بس الرطوبة بتزيد. بعملها ازاي؟ بجيب مية وارشها في الهواء فالرطوبة بتزيد لكن درجة الحرارة بتقل. تمام. ده الكلام اللي احنا الصبح تلاقي ناس بترش ميه ليه؟ لان هو عايز الهواء اللي هو ماشي ياخد كميه ميه موجوده فالهواء يبرد. بس بالتالي اللي هيحصل الرطوبه بتاعته هتزيد، فاصلا لو الرطوبه زياده هو الهواء مش عارف يبرد. تمام. طيب يبقى هي دي كده الايفابوريتيف كولينج. تمام.
يبقى هي عملية تبريد التبخير عن طريق تمرير الهواء على ماء بارد فتقل درجة حرارة الهواء ويتم إضافة رطوبة. يبقى بقلل درجة حرارة الهواء بس بالتالي بزود الرطوبة. طيب درجة الحرارة اللي أنا أقل درجة حرارة ممكن أوصل لها هي درجة حرارة إيه؟ الويت بالب تمبريتشر. ليه؟ لأن أنا عندي هنا هو ده كده التي واحد درجة حرارة، أنا بزود برش كمية مية فالرطوبة بتزيد ودرجة الحرارة بتقل، يبقى أنا بعمل كولينج اللي هو ناحية اليمين، وبزود رطوبة هيوميديفاينج اللي هي فوق، فهي العملية في النص زي ما احنا قلنا في اتجاه الكولينج والهيوميديفاينج. بس هنا كده هي اسمها اتش كونستانت، بمشي اتش كونستانت كده لانها ايفابوريتيف كولينج او اسمها اديباتيك هيوميديفاينج لغايه لما اوصل لدرجه حراره 2 بس، او اوصل لدرجه حراره اقل درجه حراره ممكن اوصل لها هي ايه عند ساتوريشن اللي هي 100%، اللي هي لو نزلت هتبقى ايه الويت بالب تمبريتشر. يبقى انا لو نزلت كده دي كده يبقى دي درجه حراره الويت بالب تمبريتشر، يبقى هي درجه حراره اقل درجه حراره ممكن اوصل لها هي ايه هي الويت بالب تمبريتشر. طيب ما عنديش هنا بقى اسمها كونتاكت فاكتور، عندي حاجه اسمها الافشنسي. الجهاز ده بسميه اير ووشر. الاير ووشر افشنسي بيساوي ايه تي 1 ناقص تي 2 على تي 1 ناقص تي 3، هي نفس الفكره بالظبط، بحيث ان تي 3 دي كده هي اسمها ايه هي الويت بالب تمبريتشر. تمام، والتي 1 هي الدراي بالب تمبريتشر والتي 2 هي الدراي بالب تمبريتشر. تمام. طيب ال- الحراره بقى عندي، الحراره اللي هي قلت من تي 1 لتي 2 دي هي عباره عن ايه ام اتش 1 ناقص اتش 2، بس اتش 2 هي ايه اتش 1 اتش كونستانت، ما اقدرش احسبها كده، فاقدر احسبها ايه ام سي بي تي 2 ناقص تي 1 او تي 1 ناقص تي 2. يبقى كميه الحراره اللي الهواء تم تبريده بيها هي عباره عن بتساوي ايه، الخط ده كده مايل بزاويه 45 صح، الخط ده كده اتش كونستانت فالزاويه دي كده 45، فكميه السنسبل مش هي كميه الليتنت صح. يبقى هي هنا عندي تي 1 ناقص تي 2 ام سي بي تي 1 ناقص تي 2 اللي هي السنسبل بتساوي ايه هنا كده اللي هي الليتنت. طب الليتنت دي بحسبها ازاي؟ هي عبارة عن الام ووتر فيبور كمية بخار المية مضروبة في الليتنت هيت بتاع المية اللي هي عبارة عن ايه الام اير في الاوميجا 2 ناقص اوميجا 1 كمية الهواء اللي مشي في اوميجا 2 ناقص اوميجا 1 مضروبة في الاتش اف جي بتاعة المية. تمام كده. يبقى انا لو عندي اي عملية سنسبل كيو سنسبل بيساوي ايه ام سي بي تي 2 ناقص تي 1 بحيث ان هو كده خط افقي. يبقى هنا عندي تي 2 وهنا عندي تي 1 هي هتساوي ام اتش 2 ناقص اتش 1، يبقى كيو سنسبل ام سي بي تي 2 ناقص تي 1 بيساوي ام اتش 2 ناقص اتش 1. طب لو ليتنت يبقى هي عبارة عن الام اتش 3 ناقص اتش 2 لو دي 3 ودي 2 او اتش 2 ناقص اتش 1 ايا كان يعني، اللي هي هتساوي ايه الليتنت هي عبارة عن الام في الاتش ال اف في اوميجا 3 ناقص اوميجا 2، بحيث ان انا عندي ده كده كمية الهواء. تمام. لو ضربت الاتنين دول في بعض اللي هي هتساوي ام ووتر فيبر كمية بخار المية اللي الهواء اكتسبه مضروبة في الاتش ال اف، بحيث ان الام ووتر فيبر دي هي عبارة عن ايه ام اير مضروبة في اتش 3 اوميجا 3 ناقص اوميجا 2. التوتال لود بقى عبارة عن ايه عبارة عن لو ده واحد وده اتنين وده تلاتة، التوتال لود هو عبارة عن اتش 3 ناقص اتش 1 اللي هو مجموع السنسبل زائد الليتنت. تمام. طيب لو بقى عايز عملت ميكسنج بين هوايين، يعني عندي هوا بخواص واحد وهوا بخواص اتنين، عملت منهم ميكسنج اداني هوا بخواص تلاتة. الميكسنج دي بحسبه ازاي؟ بحسبه ان انا عندي ام واحد اتش واحد زائد ام اتنين اتش اتنين بيساوي ام تلاتة اتش تلاتة. تمام. بعد كده عندي حاجه اسمها السنسبل هيت فاكتور. ايه السنسبل هيت فاكتور ده؟ السنسبل هيت فاكتور ده هي الريشيو بين كميه الحراره اللي انا فقدتها بالسنسبل على كميه الحراره اللي انا فقدتها بالتوتال. يبقى السنسبل هيت فاكتور دي عباره عن السنسبل على السنسبل زائد الليتنت اللي هي التوتال، يبقى السنسبل هيت فاكتور هو عباره عن السنسبل على توتال. طيب السنسبل هيت فاكتور ده ممكن ارسمه على الخريطه. طب هرسمه على الخريطه ازاي؟ لو بصيت على الخريطه رجعنا للخريطه التانية اللي كانت معانا، ادي الخريطه هتلاقي حاجه هنا سكيل تاني اسمه السنسبل هيت فاكتور بادئ من واحد لغاية 0.36 وفي أرقام في النص. تمام. طيب عشان أرسم بقى السنسبل هيت فاكتور ده هرسمه ازاي؟ أول حاجة بوقع ممكن نمسح بس الخريطة دي كده ننضفها شوية عشان نوضح الكلام اللي احنا عايزين نشرحه.
اول حاجه بوقع درجه حراره اسمها الريفرنس تمبريتشر. ايه هي الريفرنس تمبريتشر دي؟ الريفرنس تمبريتشر هي درجه حراره ال 24 و50% رطوبه. يعني انا عايز اوقع درجه حراره 24 و50% رطوبه. هوقعها ازاي؟ 24 دراي بلب، فهاجي من 25 يبقى ناقص واحد يبقى 24، يبقى ده كده الخط ده كده هو خط ال 24 دراي بلب. ده خط عليه النقطه اللي انا محتاجها. محتاج ايه كمان؟ 50% رطوبه. ريلاتيف هيوميديتي، يبقى ادي الريلاتيف هيوميديتي خط ال 50% اهو، همشي معاه لغايه لما اتقاطع مع الخط اللي انا لسه راسمه طالع لفوق، يبقى هي دي كده اسمها الريفرنس تمبريتشر. تمام، يبقى النقطه دي كده اسمها الريفرنس تمبريتشر، هي درجه حراره 24 دراي بلب و50% رطوبه. تمام. طيب من الريفرنس تمبريتشر دي هوصلها بالسنسبل هيت ريشيو بتاعي او السنسبل هيت فاكتور بتاعي، اللي هي العلاقه بين السنسبل على توتال، اللي هي كيو سنسبل على كيو توتال. من المساله بتاعتي بشوف انا حسبته كام، طلع 8 من 10 مثلا او 7 من 10، 5 نص مثلا، طلع نص، خليه طلع نص. ايه اللي بيحصل؟ بوصل النص ده بالنقطه دي. تمام، ده كده يبقى ده كده بيعبر عن السنسبل هيت فاكتور بتاعي. طيب افرض بقى انا الكويل بتاعي شغال مثلا من بيسخن هوا مثلا من 40 دراي بالب مثلا. خلينا نقول مسألة مثلا أنا عندي كويل من 40 دراي بالب تمبريتشر و20 ويت بالب تمبريتشر. تمام، عايز أجيب النقطة دي ومديني مثلا إن أنا بوصل لغاية 20 دراي بالب تمبريتشر. تمام، ومش مديني أي معلومة تانية. فإيه الفكرة عندي؟ أنا عندي جبت السنسبل هيت فاكتور عندي، فأنا رسمته من 24 و50 لغاية مع النص، طلع بنص، وصلت السنسبل هيت فاكتور. طيب أنا الهوا شغال من 40 و20 لغاية 20. طيب هوقع بقى ال 40 و20. هوقع ال 40 و20 ازاي؟ ادي الدراي بالب 40، هطلع خط رأسي، يبقى ده كده عليه الخط، عليه النقطة بتاعتي. طيب ال 20 هوقعها ازاي الويت بالب؟ من ال 20 هطلع من هنا خط رأسي، هاخدها بالعكس بقى من ال 20 خط رأسي لغاية لما اتقاطع مع خط ال 100%. كنت بعمل ايه؟ كنت بمشي اتش كونستانت، صح؟ يبقى همشي اتش كونستانت، يبقى انا كده وصلت للنقطة بتاعتي، يبقى دي كده نقطة واحد. تمام. ايه اللي هيحصل؟ المفروض من واحد دي هوصل لغاية 20 دراي بالب. طب همشي افقي ولا همشي مايل ولا همشي رأسي ولا همشي اعمل ازاي؟ انا المفروض ان انا همشي ناحية الشمال، بس هل همشي كده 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 كده؟ كله هيوصل لغاية 20 في الاخر. هزود رطوبة ولا اقلل رطوبة ولا اعمل ايه؟ مش انا حسبت السنسبل هيت فاكتور اللي هو طلع بنص، وصلت ب 24 و5%، يبقى من نقطة واحد دي إيه اللي هيحصل؟ همشي خط موازي للسنسبل هيت فاكتور. تمام، يبقى همشي خط موازي للسنسبل هيت فاكتور لغايه لما اتقاطع مع خط درجه حراره 20 اللي انا محتاجها، يبقى دي كده نقطه 2. يبقى عشان اوقع السنسبل هيت فاكتور ايه اللي بيحصل؟ اول حاجه، اول خطوه بجيب ال 24 في الدرجه دراي بالب و50% ريلاتيف هيوميديتي. تمام. تاني حاجه بوصله بالسنسبل هيت فاكتور بتاعي، نص، 6 من 10، 7 من 10، زي ما انا حسبته كي سنسبل على كي توتال، طلع برقم، اي رقم بشوفه على السكيل بتاعي واوقعه، واوصل النقطه دي بالنقطه بتاعه السنسبل هيت فاكتور. بعد كده باخد خط موازي لاي نقطه تقع على الكويل. تمام، اي نقطه، سواء نقطه واحد عندي او نقطه اتنين عندي، بشوف النقطه اللي عندي واخد منها خط موازي للسنسبل هيت فاكتور، واقدر اجيب النقطه التانيه على طول. تمام، يبقى ده كده توقيع السنسبل هيت فاكتور. نبدا بقى نشوف المسائل اللي احنا عندنا. اول حاجه بيقول لي ايه؟ بيقول لي ستريم اوف اوت دور اير، يبقى انا عندي هواء خارجي ميكسد ويز ستريم اوف ريتيرن اير ان اير كونديشننج سيستم، يبقى انا عندي كميه هواء من بره من اوت دور اير اتخلط مع كميه هواء ريتيرن. قال لي ان الفلو بتاع الاوت دور كان 40 كيلو جرام على المينت، الكونديشن بتاعته 35 دراي بالب و25 ويت بالب. بعد كده الفلو اوف ريتيرن اير 160 كيلو جرام على المينت، الكونديشن بتاعتي 25 دراي بالب و50 ريلاتيف هيوميديتي. عايز الدراي بالب والويت بالب بتاع الكومبايند اير ستريم افتر ميكس. يبقى انا عندي كميه هواء، تمام، اتخلط مع كميه هواء تاني، اتعمل له ميكسنج، اداني هواء اوت دور اديله او، وهواء ريتيرن اديله ار، اداني هواء ميكسنج ده اسمه ام. الهواء الاوت دور ده كان الخواص بتاعته ايه؟ 35 و25، يبقى ده كده كان 35 و25 دراي بالب وويت بالب. اتخلط مع هواء ريتيرن كان كام؟ 25 دراي بالب و50%. تمام، اسف.
ده كده كانت الكتلة بتاعته 40 كيلو جرام على المينت، وده كده الكتلة بتاعته كانت 160 كيلو جرام على المينت. اداني ام مش عندي اي خواص بتاعته، بس كتلته هي مجموع الكتلتين اللي هي 200 كيلو جرام على المينت. وعايز بقى الخواص بتاعته، عايز الدراي بالب وعايز الويت بالب. اول حاجة اعملها ايه؟ هروح على الخريطة. اول حاجة معلومة، درجة حرارة الاوت دور كان كام؟ 35 و25. 35 دراي بالب، بعمل ايه؟ بطلع خط رأسي من درجة الحرارة اللي هي 35. 25 هي ويت بالب، فهطلع خط رأسي لغاية لما اتقاطع مع خط 100%. هنزل خط مايل لغاية لما اتقاطع مع 35، يبقى دي كده نقطة O. طيب الار 25 و50%، يبقى 25 اللي طلعته ده هتقاطع مع ايه؟ 50% ريلاتيف هيوميديتي. ده كده 50% اهو، ده كده 50%. همشي معاه على استقامته لغاية لما اتقاطع مع خط 25، يبقى دي كده نقطة R. من هنا هقدر اجيب HO، ومن هنا هقدر اجيب HR. تمام. ايه القانون بتاع الميكسنج؟ القانون بتاع الميكسنج MO HO بزائد MR HR بيساوي MMHM. MO بكام؟ ب40، HO من الخريطة زائد MR 160، HR من الخريطة بيساوي MM 200، HM هو الموجود اللي عندي. من هنا هقدر اجيب HM، لان اتش او هنا هجيبه اللي هو يطلع 76 تقريبا، واتش ار اللي هيطلع 51. طيب جبت اتش ام اللي هو جبت اتش او 76 وجبت اتش ار ب 50، هوقع ام او اتش او زائد ام او اتش ار بيساوي ام اتش ام. ده 40 في 76 زائد 160 في 50 بيساوي 200 في اتش ام. جبت اتش ام اللي هي كام؟ 55.2. طب اوقعها ازاي؟ عملية الميكسنج بتتم على عملية الخط بين النقطتين. يبقى اول حاجة ادي او وادي ار هوصل بينهم، يبقى وصلت بينهم بخط. يبقى نقطة ام على الخط ده قيمة الاتش ام بكام؟ طلعت ب55. فهاجي عند ال55 اهي، همشي خط اتش كونستانت، خط موازي لأي خط أخضر لغاية لما أوصل لغاية هنا. يبقى دي كده نقطة ام. عايز أجيب الدراي بالب، هنزل خط رأسي أجيب قيمة الدراي بالب تمبريتشر. عايز أجيب الويت بالب من ال55 اللي همشي لغاية خط اتش مايل لغاية هنا كده، يبقى دي كده الويت بالب تمبريتشر. تمام. يبقى انا هجيب الدراي بالب هتطلع ب27.5، والويت بالب هتطلع ب19.5. دي كده رسمة الخريطة. انا جبت او اللي هي 35 مع ال25، جبت قيمة او ار 25 مع ال50%، وصلت بين النقطتين. جبت اتش او جبت اتش ار، عوضت في القانون طلع ب55. جبت من هنا اتش ام، الدراي بالب بتاعته طلعت ب27، الويت بالب بتاعتي طلعت ب19.5. تمام. تاني مسألة معايا بيقول لي ايه؟ air at 38 dry bulb and 60% relative humidity is to be cooled and dehumidified. يعني cooled and dehumidified. انا cooled و dehumidified همشي ازاي؟ cooling بمشي شمال، dehumidified ما بمشي شمال، يبقى cooling and dehumidified في الربع ده كده. يبقى العملية بتاعتي هتطلع سهم بالمنظر ده في اي اتجاه بقى لسه ما نعرفش. by passing it through a cold water spray. يبقى انا ببردها وبعمل لها dehumidifying عن طريق cold water spray. The final condition is 16 دراي بالب و100%. تمام. Find the heat and the moisture removed per kilogram dry air and its sensible heat factor. يبقى أنا عندي نقطة واحد كانت 38 و60%، وصلت ل16 و100%. يبقى أنا هروح على الخريطة كام؟ 38 و60%. 38 أدي 35 36 37 38. هطلع خط رأسي 38 وكام و60%، يبقى هطلع خط رأسي مع 38 60% لغاية لما أوقف مع خط ال60%. ده كده 60% اهو. يبقى لو دول مع بعض كده، يبقى هي دي كده نقطة رقم واحد. وصلت لإيه؟ ل16 و100%. ادي نقطة ال15 16، هطلع خط رأسي لغاية لما اوصل مع ال100%. يبقى دي كده نقطة رقم 2. ايه اللي هيحصل؟ واحد وصل لاتنين، يبقى اوصل خط من 1 و2. يبقى ده كده العملية بتاعتي. هو كان عايز ايه مني؟ find the heat and moisture removed. يبقى هو عايز اول حاجة الكيو بتساوي ايه؟ H2 M H1 ناقص H2. هطلع من هنا كده هجيب
واحد، واطلع من هنا كده اجيب اتش اتنين. تمام، يبقى انا اقدر اجيب اتش واحد 104 واتش اتنين ب45. يبقى لو عايز كمية الهيت هي عبارة عن الكيو بالكيلو جرام كده كده، لان هو مش مداني الكتلة. فالكيو هو عبارة عن اتش واحد ناقص اتش اتنين اللي هي 104 ناقص اللي هنا كانت 45. تمام، دي كده جبت كمية الهيت. طب هو عايز المويستر ريموفد، عايز الكمية بتاعة المية اللي اتشالت اللي هي دلتا اوميجا. تمام، هي عبارة عن ايه؟ كيلو جرام، وحدتها ايه؟ هي عبارة عن كيلو جرام ووتر فيبر لكل كيلو جرام دراي اير. هو كده كده عايز بير كيلو جرام دراي اير، فهو يبقى الدلتا اوميجا هي اللي هتحسب معايا الدلتا اللي هي دي. فهي هتبقى اوميجا واحد ناقص اوميجا اتنين. هجيب اوميجا واحد اوميجا اتنين منين؟ من الخريطة كده. همشي خط افقي، همشي خط افقي كده، يبقى من هنا كده قدرت اجيب اوميجا واحد. همشي خط من هنا كده افقي، من هنا قدرت اجيب اوميجا اتنين من الخريطة اللي هي اجيب اوميجا واحد بزيرو بوينت زيرو اتنين خمسة، اوميجا اتنين بزيرو بوينت زيرو حداشر. عايز اجيب الدلتا اوميجا، هيبقى دي ناقص دي هيديني زيرو بوينت زيرو اربعتاشر. كيو هو عبارة عن اتش ناقص اتش، قدرت اجيبها. بعد كده طلب مني ايه تاني؟ طالب مني السنسبل هيت فاكتور. طب عشان اجيب السنسبل هيت فاكتور دي، انا جبت ام اتش ناقص اتش، دي كده كيو توتال. السنسبل هيت فاكتور هو عبارة عن ايه؟ كيو سنسبل على الكيو توتال. طب اجيب الكيو سنسبل منين؟ هي عبارة عن ام سي بي تي اتنين ناقص تي واحد. صح، انا معايا ب38 ومعايا ب16، يبقى 38 ناقص 16 مضروبه في السي بي بتاعت الهواء لو 1.005. الام كده كده انا هو عايز بير كيلو جرام، فمن هنا قدرت اجيب السنسبل لود. هقسمه على التوتال لود اللي انا حسبته اللي هو اتش واحد ناقص اتش اتنين، يبقى انا كده جبت السنسبل هيت فاكتور. هي ازاي؟ انا كيو سنسبل هو عباره عن ايه؟ ام سي بي تي 2 ناقص تي 1. تي 2 ب 38 وتي 1 ب 16، هضربها في السي بي اللي هي 1.005، يبقى انا كده جبت السنسبل لود. السنسبل هيت فاكتور عباره عن ايه؟ عباره عن الكيو سنسبل على الكيو توتال. طيب الكيو سنسبل بكام؟ انا حسبته خلاص اهو. كيو توتال حسبته من الاول خالص 59. اقسم الرقمين دول على بعض يبقى انا كده جبت السنسبل هيت فاكتور. تمام، رسمة المسألة. أول حاجة كان مديني 38 و60%، جبت نقطة واحد، ومن هنا جبت اتش واحد. بعد كده كان قال لي 16 و100%، جبت 16 جبت 100%، وصلت نقطتين ببعض، جبت اتش واحد وجبت اتش اتنين، قدرت أحل المسألة. يبقى خليك متأكد انت عشان توقع اي نقطة على خريطة محتاج ايه؟ محتاج معلومتين. اي معلومتين؟ ويت بالب ودراي بالب، ويت بالب وديو بوينت، ريلاتيف هيوميديتي ودراي بالب. هو الفكرة ان هو يقعد يلعب لك في المعادلات بحيث ان انت تتوقع اي نقطتين مع بعض. شوف المسألة التالتة بيقول ايه. في المسألة التالتة بيقول عندي air is brought to final condition. يبقى دي كده الفاينل كونديشن بتاعتي عبارة عن ايه؟ 22 دراي بالب و5 في 30 ريلاتيف هيوميديتي from an initial condition، من درجة حرارة ابتدائية كام؟ سالب 93%. يبقى أنا الهواء من سالب 93% وصلته ل 22 و 35%. in order to achieve the final condition of the air، عشان أوصل للفاينل كونديشن ده إيه اللي حصل؟ air is preheated. يبقى أول حاجة عملت له preheated، بعد كده كوما عملت له إيه؟ adiabatic modify. يبقى أنا أول حاجة أول عملية عملتها preheating، تاني عملية adiabatic modifying اتنين، and then reheated تلاتة. يبقى انا عندي ثلاث عمليات. اول عمليه اسمها البريهيت، تاني عمليه اسمها اديباتيك هيموديفاي، تالت عمليه اسمها ريهيت. 1200 كيلو جرام اوف اير از بير اور، يبقى 1200 كيلو جرام بير اور هي دي كتله الهواء اللي ماشيه. عايز الكباستي بتاعت الهيترز، عايز الكوانتيتي اوف ووتر، عايز الهيموديفاينج افشنسي اوف هيموديفاير، عايز اللي هي الاير ووشر افشنسي. يبقى انا اول حاجه الانيشال كونديشن بتاعتي اللي حصل عملت له بريهيتد، بعد كده عملت له اديباتيك موديفايد، بعد كده عملت له ريهيت، بعد كده وصلت للفاينل كونديشن بتاعتي. الانيشال بتاعتي كانت كام؟ ايه المعلومات اللي انا عندي؟ عندي نقطتين بس. عندي الانيشال معلومات، عندي معلومتين فاقدر استخدمهم. عندي الفاينل عندي معلومتين اقدر استخدمهم. يبقى سالب 93%. اوقعها ازاي على الخريطه؟ ادي صفر سالب واحد سالب اتنين سالب تلاتة مع كام؟ مع 90%. ادي 90% مده على استقامته مع السالب تلاتة، يبقى دي كده نقطة رقم واحد اللي هي الانيشال كونديشن بتاعتي. طيب
عندي ايه تاني؟ هل نقطة 2 معايا؟ مش معايا اي حاجة عنها. نقطة 3 هو قال لي اديباتيك كوميفاي 80%، يبقى انا عندي 3 عندي انها 80%. بس دي معلومة واحدة، عندي معلومة تانية؟ لا برضه. طب نقطة 4 عندي 22 و35%، يبقى 22 و35%. 22 اهي، ادي 20 21 22، وهطلع خط رأسي مع كام؟ 35%. 35 ما بين الكام؟ ما بين التلاتين والأربعين. هتعمل هنا انتربوليشن، هتجيب قيمة ال35، يبقى دي كده نقطة 4 مش 2. أنا معايا 1 و4. طيب 2 بقى و3 هجيبهم ازاي؟ تبص على العمليات بتاعتك. انت عندك العملية رقم 1 اسمها ايه؟ بري هيتد. والعملية رقم 2 اديباتيك كوميديفاي. العملية رقم 3 ري هيت. طيب العملية رقم 1 بري هيت. طيب طالما ما قاليش اي حاجه، طالما قال لي بري هيت وري هيت، معنى كده انها عمليه سنسبل. يعني ايه سنسبل؟ يعني العمليه دي كده سنسبل. طالما ما قاليش اي حاجه وقال لي بري هيت وري هيت، يبقى هي عمليه سنسبل. اي عمليه بري هيت او ري هيت هي عمليه سنسبل هيتنج. سنسبل هيتنج معنى ايه؟ ان انا بمشي خط افقي ناحيه اليمين ولا ناحيه الشمال. هي اسمها هيتنج، يبقى هيتنج يبقى انا بزود درجه حراره، يبقى ناحيه اليمين. يعني نقطة 1 دي همشي خط افقي ناحية اليمين، بس هقف فين بقى؟ انا عارف نقطة رقم 2 دي، عارف اي معلومة عندها؟ لا. يبقى هو ده كده نقطة 2 على الخط ده، بس فين؟ معرفش. طيب من نقطة 4 ايه اللي حصل لها؟ هي نقطة ال3 سخنت وصلت ل4، فمعنى ان كده ان 4 ايه اللي هيحصل لها؟ هتمشي خط ناحية الشمال. يبقى من نقطة 4 دي همشي خط ناحية الشمال كده، تمام؟ لغاية كام بقى؟ المفروض اوصل لنقطة 3. نقطة 3 عندي اي معلومة عندها؟ عندي ان الرطوبة بتاعتها كام؟ 80%. فهشوف الرطوبة بتاعتي 80% فين؟ ادي 70 ادي 80% اهي. هقاطعها مع الخط اللي انا ماشيه من 4 خط افقي ناحية الشمال، يبقى انا كده جبت نقطة رقم 3 عن طريق ان هو ده كده خط افقي من 4. مشيت خط افقي من 4 جبت نقطة رقم 3. طيب العملية بين 3 ل 2 اسمها ايه؟ ادياباتيك كوميدفاينج. معنى ادياباتيك انها اتش كونستانت، صح؟ يبقى من 3 ل 2 اتش كونستانت، فهدور على اي خط اخضر امشي موازي ليه. لغايه فين؟ من 1 ل 2 كان خط افقي، ومن 3 ل 2 خط اتش كونستانت. يبقى توقع الدوتين دول مع بعض هيديني نقطه كام؟ 2. يبقى انا كده وصلت 1 2 2 3 3 4. تمام. يبقى انا كده جبت اتش 1، جبت اتش 2 اللي هي اياها اتش 3، جبت اتش 4. تمام. في مشكله كده؟ بعد كده وطلب مني ايه؟ الكباستي بتاعت الهيتر يعني كيلو وات. الهيتر الاولاني هو عبارة عن ايه؟ اتش 1 ناقص اتش 2. الهيتر التاني اتش 3 ناقص اتش 4. كوانتيتي اوف ووتر، انا استخدمت ميه فين؟ انا استخدمت ميه فين؟ هل هنا في دلتا اوميجا بين العمليه من 3 ل 4؟ لا. هل من 1 ل 2 في دلتا اوميجا؟ لا. يبقى استخدمت ميه فين؟ في الاديباتيك هوميديفاير من 2 ل 1. دي اصلا كنت برش ميه، فهي عباره عن اوميجا 3 واوميجا 2. اوميجا 3 واوميجا 2 عشان اجيب كميه الميه عباره عن ايه؟ ام دوت ووتر فيبر هو عباره عن ام دوت اير في اوميجا 3 ناقص اوميجا 2. يبقى انا كده جبت كميه الميه. بعد كده عايز الهيموديفاينج افشنسي، هي عباره عن ايه؟ تي 2 ناقص تي 3 مقسومه على تي 2 ناقص اللي هي الويت بالب بتاعتي اللي هي اسمها هنا كده. يبقى دي كده التي ويت بالب بتاعت النقطه رقم 2. تمام. يبقى انا اول حاجه عشان اجيب، اول حاجه بوقع نقطه 1 و4 على الخريطه. بعد كده ان العمليه من 1 ل 2 ستابل هيتنج، بمشي خط افقي من نقطه 1 في اتجاه اليمين بوقع عليه نقطه رقم 2. بس انا معرفش فين بالظبط نقطه رقم 2. بعد كده عارف ان العمليه من 3 ل 4 هي عمليه ستابل هيتنج برضه، فمشيت خط افقي من نقطه رقم 4 ناحيه الايه؟ ناحيه الشمال، لان هي 3 سخنت وصلت 4، ف4 هتبرد توصل ل 3. طيب انا عارف ان نقطة 3 دي الريلاتيف بتاعتها كام؟ 80%. يبقى ال 80% هوقعها مع الخط اللي انا مشيته ناحية الشمال من نقطة رقم 4، يبقى كده جبت نقطة رقم 3. طيب بين 2 و 3 انا عارف انها ايه؟ اتش كونستانت، فمن نقطة 3 اللي انا وقعتها دي همشي اتش كونستانت. هتقاطع مع اي خط؟ مع الخط اللي هو من 1 ل 2 خط افقي ناحية اليمين. يبقى انا كده جبت نقطة 2.
بعد كده هقدر اجيب اتش واحد، هقدر اجيب اتش اتنين اللي هي بتساوي اتش تلاتة، هقدر اجيب اتش اربعة. اوميجا واحد هي اياها تبقى اوميجا اتنين، اوميجا تلاتة تبقى هي اياها اوميجا اربعة. انا معايا الام دوت اير، فلو عايز الكباستي بتاعة الهيتر هي عبارة عن ام اتش اتنين ناقص اتش واحد، بتاع الريهيتر ام اتش اربعة ناقص اتش تلاتة. كمية المية هي عبارة عن كمية الهواء في اوميجا واحد ناقص اوميجا اتنين. جبت اوميجا واحد وجبت اوميجا اتنين، هضربها في كمية المية، يبقى انا كده جبت كمية ضربها في كمية الهواء، يبقى انا كده جبت كمية المية. عايز الافشنسي، هي عبارة عن تي اتنين ناقص تي تلاتة على تي اتنين ناقص التي ويت بالب تمبريتشر. الويت بالب بجيبها منين على الخريطة؟ انا علاقة من اتنين لتلاتة همده على استقامته لغاية اما يتقاطع مع خط المية في المية، هنزل، يبقى انا كده جبت الويت بالب تمبريتشر. رسمتها على الخريطة، أنا كان معايا نقطة واحد اللي هي سالب تلاتة وتسعين في المية، معايا نقطة أربعة اللي هي كانت اتنين وعشرين وخمسة وتلاتين في المية. من نقطة واحد عارف إنها سنسبل هيتنج، فمشيت خط أفقي ناحية اليمين. هيقع فين بالظبط أنا معرفش. طب من نقطة أربعة مشيت خط أفقي ناحية الشمال، لأن هو تلاتة سخنت بقت اتنين. هوصل لغاية فين؟ نقطة تلاتة. كان عندي معلومة إن نقطة تلاتة تمانين في المية، فدورت على خط التمانين في المية وقطعتهم على الخط الأفقي ده، يبقى أنا كده جبت نقطة تلاتة. العملية من اتنين لتلاتة أديباتيك موديفاينج اتش كونستنت، فمشيت خط اتش كونستنت لغاية لما تقاطعت مع الخط اللي هو من واحد ناحية اليمين، جبت نقطة اتنين. يبقى أنا كده جبت كل الاتشات، وعايز أجيب الويت بالب، فمد الخط من اتنين لتلاتة على استقامته لغاية لما يتقاطع مع خط المية في المية وأنزل خط، يبقى أنا كده جبت الويت بالب تمبريتشر. كده الحمد لله المنهج التبريد خلص. ان شاء الله بقى نعمل لكم مجموعة فيديوهات مراجعة كده المنهج كله. بالتوفيق ان شاء الله.